السلام عليكم. هاي بطريقنا رايحين منطقة جديدة على نهر المزري. طبعا جاي بيها ومصيد وز هنا من قبل لما كان الجو كلش بارد، واليوم طالعين على السمك ال carp والجري، نشوف بعد شو نصيد. اليوم الطريقة بالسنارة راح نستخدم طبعا نطلع، ومثل ما شايفين الجهال كلها ويانا اليوم. حتى حشاكم شلبست كجبتل، ونشوف الله يرزقنا. تحياتي. شقد حلو لما تيجي المكان وماكو غير الماي والطبيعة. شوف شلون جو جميل. هاي لما الناس تكون محترمة روحها وتحترم الطبيعة وعندها أخلاق. بس حشاكم اكو ناس زبالة، شايفين شلون يجون يصيدون ومثل البقر يوسخ ويبقى يمشي. شايفين شلون؟ مو حرام هاي هيك؟ شوفوا منطقة حلوة ترسيها زبايل. شوفوا شلون السنارة هاي هيك فوتناها مثل ما قاعد تشوفون، فوتنا بيها الطعم. هاي العجينة هي مطبوخة، هاي العجينة على فكرة. بعدين يبقى طالع منها شوية، احط إذرة بيها شوية، خلص ستكة. شوفوا شلون جو نسرين. تعال تعال ارش حسن حسين، تعال محمد لا ترش، ماكو شيء صار والله، لان مو زينة لجلدهم. على كل حال شفتوا شلون هاي هيك نحطه حتى الابره كلها مضمومة بهالطريقة. نشوف شو يصير. اوكي نحط روبيان بهاي الثانية، نحط سلبوحه، خل احط سلبوحه بهاي. هاي راح نحط بيها سلبوح. طبعا افوتها عدة مرات. بهاي الطريقة شايفين شلون؟ طبعا ما احط له طواف، هذا ثقل ينزل لجوا. حتى الكارب يقدر ياكل هذا السلبوح ترى، مو بس ياكل عجين الحمري هذا ياكل كل شيء. نجرب نحط هنا هسه. ستكة كم over here. No, get back here. طبعا ما ذبيتها بعيدة لأن الماي غميق هنا بسرعة ينزل. فينذب. ذبينا واحدة بعيدة، هذيك بعيدة حطيتها وايد قربتها شوية لأن شفنا السمك يلبط هنا مو كلش بعيد. نجرب الساعة. حلو لك. شوف هلا هلا، هاي حمرية صغيرة. بعد اسحب اسحب، جربها بعد شوية. هاي شنو سلبوح صايدها؟ اي شوفها، شوفوا هاي على السلبوح. خلينا نغسلها، هذا خلينا نغسلها. انتظر، حطيتها برا ولا فوتها بالماي مرة ثانية؟ وقف لا تفلت ترى، دنا على الجرف محمد. اوكي. اكلهم واكلهم. إيه ما شاء الله، هاي استفتاحية. يلا يلا، شوف السنارة أكبر من راسها. نجربه. دير بالك، خليك قاعد يم السنارة الثانية، خاف تاكل امات. يلا يلا، خلينا نحط بعد سرابيح. هاي سمكة ال sturgeon يقولوا لها. بابا هناك. شوفوا هاي السمكة. طبعا هاي من ايام الديناصورات موجودة السمكة. شوف شلون. I talk to myself up. هاي عظم فوق يصير ومنها عظم. طبعا لقيناها ميتة. ميتة؟ من هاي يطلعون البيض مالتها، هو الكافيار اللي يصيدوه. شنو منه؟ ما عرفت شلون؟ بيض السمك الغالي ينباع. شنو منه؟ ال baby؟ لو حلقها. هاي سمكة، شوفوا حتى الذيل مالتها تقولون ذيل مال قرش، مو سمكة عادية. شوفوا شلون ذيلها. هاي طبعا فرخ، هذا فرخ يصير وزنه يعني 300 كيلو 400 كيلو. هاي السمكة تكبر أعداد فظيعة، حجم فظيع تصير. بس هاي صايديها وذابيها على الشط، ما ادري هي ميتة وطالعة، ما اعرف. بس هذا شوفوا بيها عظم هنا، كله عظم يصير، يعني سبحان الله. يعقوب صدق شي؟ جر خيط ولك، جره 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 بابا. هاي شنو؟ محمد تعال تعال شوف. ها هذا الخيط بابا هنا صار. الخيط هنا. ها؟ الخيط تخلبص بابا. ست كانوا. ايوه خيط اللف على الماطور بالغلط. ايه زين، سده سده سده. شوف شوف شوف. يا كبيرة على قد سنارته. على قد سنارته. شيله فوق يعقوب خلينا نشوف. مبين صغيرونه. اي. تريدها؟ شفت وين حطها تريدها؟ ها؟ انا اقول حاضر شو اسمه؟ جر الخيط، لف الخيط بعد فوق. خليها بش وصوت بها شيء. اي ما تصير بيها شر اذا تريد. ما لا حمري ما راح ياكلها. شوف شوف باتريات. ادري ادري. ها يعقوب ندبها؟ خوش. هاي شنو كنت تحط طعم بيها؟ تعرف شنو الطعم؟ ها؟ لا. سلبوح كان بي هذا. زين اعطيني. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اي جر جر جر. جر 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 جر. جر. ما شاء الله ما شاء الله. عاشت الايادي عاشت الايادي. حوت حوت. نسرين الشبكة شبكة نسرين. ركضي شبكة جيبوا بسرعة. دير بالك لا تطلع حولك. لا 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 لا، رجع بالماي رجع بالماي. ستكه كم شبكة. امشي صورك امشي امشي. لا تنزل اغميك خاف، لا تنزل اغميك. واو محمد لا ويك. اصعد اصعد حاضر اصعد حاضر اصعد اصعد اصعد. ما شاء الله اللهم صل على محمد. عاشت ايدك ابو كرير. حسن تعال حسن. مو catfish هاي carp. دقيقة دقيقة حسن حسن تعال. هاي فلتت، ما قلت لك راح تفلت؟ لا والله والله العظيم رأسا فلتت. تعال شوف هاي تعال. دير بالك شو هذا السبعة قوية. Stay cool. جيبها هنا جيبها هنا تعال هنا. اوقف اوقف خل طلع. شيل هسه. سبعة. قطع الخيط اصلا. والله. ما شاء الله. حسن. ما شاء الله. حوت. هاي انا حلاوي الحسن. هاي حتى الطين على وجهي، شوف البطن. انا حلاوي الحسن. خليه هنا خليه هنا. انا حلاوي الحسن. شيلها حسن وحسين، يلا شيلوها. صوريهم. It's big. تعال حسن شيل. Eh. The big fish amuha. شو وين هذا؟ ضربيه. We got the mud load. هذاك هو هذاك هو. Pretty heavy. روح شيله روح. Yeah, it's pretty heavy. Put on the sand. Why is it making weird sounds? شيلوها، خلينا نشوف تقدرون تشيلوها؟ Okay. 1, 2, 3. Pull. شيل يعقوب. Yep. خلينا نشوفها هناك، خلينا نشوفها هناك. ما شاء الله ما شاء الله، عملاقة ها؟ Blue giant. Yeah, it's a giant. Big fat giant. It's a giant. Poke in the eye. هاي يعقوب قلت لك انا شو اسمه؟ يعقوب هاي مالتك قاعد تاكل ترى. قاعد تاكل بابا. ايه جرها. Good job, Yakub. شلون يوم؟ أنا يا. وين دابا عجر من انا؟ ترى شوفها. هاي شنو هاي الحفيده مال هذيك اللي طلعناها هسه. ها ذبها لو تخليها شو تريد؟ خليها يعقوب خليها. خليها البيت. لا مو بيت. البيت. تقدر توديها البيبي. لا بيت بيت. يلا. انا ما اريدهم. زين طلعوها بالسناره وحطيها بالهذاك هو البيت. يعقوب. يلا جر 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 جر. دير بالك سنين مدي ايه غير ولا الباب حسن. That's not me. Never mind. هاي على العجينه صعدت؟ هاي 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 ثانيه. حسن. هاي على العجينه صعدت. اوه ياي حماسي. ارجع لك. وهي لازم تنتلها محمد. ايه يلا يلا جيبها هنا لا تفلت هاي السمكه. عوف هذيك هسه جيبها. بابا بابا هاي. شوف السنانه هاي مالتي امس قاعد تحرك. حسن وين السلابيح حسن؟ حسين تقلبصوها لا تقلبصوها يا نسرين. حط لهم السباية الثانية مالتي هذيك عشان قاعدة تتحرك. جاي تسوون؟ هاي الواحد مالتي. هاي واحد مالتي. لا هاي يعقوب هاي لك. This is mine. هاي مالتي. Okay. يلا رجعوهم بالماء. لا تقطفهم هيك ينقطع حلقهم، حطها بهاي، شلبها بهاي العوده، شلبها بهاي العوده بالماء. وهذا لويك. سمسم. دنوها على الماء، دنوها على الماء، لا تقطفهم كلش قوي حتى ما ينشق النقلوب مالتهم. هذا ويك. هاي. سي كلش كبير. بابا اجرها. كبيرة؟ جروا، راوي كبيرة يلا. شوي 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 شوي. جاية هاي. زين عوفوها لا ينشلع حلقها، لا تجروها حيل. يلا عوفوها. Bye. Have a good day. Bye. Have a holiday. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ادري اذا كبيره لو لا، استوني ذبيتها والله. اوه جبتها هناك. واخر واخروا ارجع لورا ارجع. جز فلتت ما ادري. والله اكلت على السريع يا محمد. وين دنوا على الماي، دنوا على الماي، بيها سمكه بيها سمكه بيها سمكه، دني على الماي. دني على الماي. اي دني على الماي. حسين حسين دني الشبكه، فوت الشبكه، فوت الشبكه بالماي. وين؟ ايه ولك شيلها شيل. حسين drum. Oh yeah. هاي drum محمد. اوقف اوقف. هاي من طبخها هناك؟ انا حقت لهم. شوف ال drum، drum هاي. وخر ايدك وشو؟ شيلين نسرين خل نشوف. هذيك محمد السناره هذيك قاعد تلعب. هذه يسوي؟ الكبيره واقفه واقفه بس يباعوا لها شويه. هاي ال drum. هي السناره البيضه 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 باعي لها. هاي طبعا استوني ذبيتها وصادت على السريع بالسلابيح مثل ما قاعد تشوفون. اليوم صدنا بس واحده بالعجين، الباقي كله بالسلابيح. هاي السمكة طيبة بس بيها عظام هواي المشكلة. يلا حسن حطها ويا جماعتها. هاي انا حسين مو حسن. اي حسين اسف. اوه شوف راسه. حسين. عاشت ايدك. عاشت ايدك. ها؟ ماكو. صدق؟ عافتها. لا. حريمه هاي. روحوا ساعدوه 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 يا سمكة. يلا نسرين سويها. يلا لفوها لفوها. يلا. اوه في سمكة ايه بيها. لا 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 تكمش الخيط انت، خليهم يجروه. حسن حسين. اي اها شنو نوعها؟ شرية؟ زين طلعوها. جيبها جيبها خلي اشوف السمكة هنا. صغيرة مو؟ شيلها شيلها خلي اشوفها. شيلها بايدها خلي اشوفها. من الخيط من الخيط. هاي هاي صغيرة. منو كمشها؟ انا طلعت حسن هذا وهذا وهذا. شوف الشوص اذا طب صبعك ماكو وديك للباب. هاي بالعجينه. على كيف على كيف على كيف على كيف. Get out. بالعجينه ما اكلت. خليني اشوفها. بالعجينه الصفراء زين. يلا يلا خليني احطها. خليني احط لي واحدة ثانية. لا تشهد لا تشهد لا تشهد يا حسن. انزل لها محمد لا تشهد. اوه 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 اوه. تريدني انا انزل محمد؟ انا عندي بوتين محمد لا تشهد محمد. Wow. يلا يلا. لف لف. الحمد لله. لف. امشي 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 لف الخيطات. هاي هي. طلعها لهناك طلعها لفوق على الحشيش. يلا. وخرها على الماء. اي شوي شوي. اشوف وين ماكله هاي؟ اي باخر الحلق شوف. بس هاي على السلبوح محمد. على السلبوح وعلى على الشبيك على وعلى شو اسمه على الروبيان. فوق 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 رخي الخيط رخي الخيط شوي. بابا شنو؟ ماشي. هاي شنو؟ فايدة بدماغها هاي. طلع. زين والله الحمد لله. لا اني حاشيلها لان اني ثان اني. كيف؟ كبير بابا. You my king. لا السمكة. مري. Okay. شيله فوق خلينا نشوفه. يلا كله حمري بس هاي الوحيدة طلعت لنا drum. بعدها عدله شوفوا هذا drum. كان مسؤولي. ساعدنا هاي الحلوة. سفت كبيرة هناك. خل اطلعها شوي شوي. كبيرة. ايش قاعد تغسل هدوم؟ هدوم. هذا جر هاي البيبيه اكبر من 5 والله. البيبي. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. دقيقة خل احط ايدي منها فوق. تهدي. يلا يلا. بسم الله. Giant. تعال شيلها يا يعقوب، خليني اشوفها. شيلها شيلها حسن. I didn't see that. Got the big fish. ها تقدر لو لا؟ No. اريد واحد يشبكها، منو يشبكها؟ No. شوف الحلق. Okay, fine. لكن بالتراب. Stop. اكبر منك، وخر عن اخوك، وخر عن اخوك. What happened to his eyeball? منو يعطيها بوسه؟ Yakko, so you did it when you were little. Do it. Oh no. منو طلع الدم منها؟ يلا يلا، وخر. حطوها بالقاع. حسن حطها بالكيس. Oh. Oh. Do it. Oh. Look at me. بس ايديكم. هاي صيد اليوم. وين الثاني؟ هذيك حطها يا محمد، خلينا نشوفها. الله، عاشت الايادي. وخر وخر حسن، عوفهم ولك بدي وخر. ايدك. شوفوا هذا الصغار طبعا. هاي ما بقينا طول اليوم، هاي نص نهار وراح نرجع ان شاء الله. المرة الجاية تكون حصيلة افضل. انا نسرين. I don't know how you did. هاي. يلا، تحياتي، اخوكم حيدر كاظم ابو يعقوب من ولاية نبراسكا، امريكا. وهنا أنا محمد، شوفوا عابس عابس، سلم. يلا شباب. تحياتي.